بلش. ال impératif هو الأمر، زمن الأمر. بنستخدم هذا الزمن لما نحن آسف، لما نحن بدنا نأمر أو نطلب من حدا إنه يعمل شيء معين، وأن تأمر أو أن تطلب من أحد ما أن يفعل شيء ما. طيب. طبعا أكيد ما رح ننسى إنه نحن لازم نقول ardu snäll لو سمحت، snälla لطفا، var snäll och لو سمحت، om du vill إذا بدك إذا بتريد، om du kan إذا بتقدر. هدول الكلمات مهمين إنه نحن نحكيهم لما بنطلب من شخص معين، لأن نحن الأوامر ما هي أوامر صارمة، يعني طلب معين. إذا بنبلش أول شغلة بالنسبة لصياغة فعل الأمر مثل ما تعلمنا قبل بال groupe 1 هو نفس ال infinitif، بال groupe 2 هو بنحذف حرف ال a، بال groupe 3 هو نفس ال infinitif، ال groupe الرابع هو ال infinitif أو لا. مثلا عندنا att kasta، kasta، att kasta بال infinitif، kasta بالأمر، هي نفس الكلمة. Att stänga هي يغلق، نفس ال infinitif، بنحذف حرف ال a بتصير stäng. Att må يشعر، må اشعر. Att bli، bli يصبح، نفس الوقت att göra، gör. ناخذ بعض الأمثلة. مثلا إذا بدنا نحكي بهذا الزمن بنقول titta där، انظر هناك. Titta där، انظر هناك. Ta lite kaffe، خذ قليلا من القهوة، خذ لك شوية قهوة. Drick kaffe om du vill، اشرب قهوة إذا بدك، اشرب قهوة إذا بدك. أو إنك تقول vänta på mig، انتظرني. أو تقول vänta lite، انتظر قليلا، استنى شوي. حاولت قدر الإمكان إني أستخدم الأمثلة اللي بتفيدنا بحياتنا اليومية مشان المحادثة. إذا titta، titta هو فعل النظر، ينظر. Titta där، انظر هناك. Titta där، انظر هناك. Ta lite kaffe، خذ قليل من القهوة. Drick kaffe om du vill، vänta på mig، vänta lite. Gråt inte، لا تبكي. Gråt inte، لا تبكي. Prata inte så fort، لا تتكلم بسرعة. Prata inte så fort، لا تتكلم بسرعة. Bit inte på pennan، لا تعض القلم. Bit inte på pennan، لا تعض القلم. Ta min bok om du vill، خذ كتابي إذا بدك. نحن بالعربي نقول إذا أردت، إذا بتريد يعني. Ta min bok om du vill. Var försiktig، كن حذرا، يعني انتبه، توخى الحذر. Ta det lugnt، هدي حالك بروية شوي شوي، يعني مثل بالإنجليزي take it easy. Ring mig när du vill، اتصل فيني امتى ما بدك، اتصل بي متى تريد. Ring mig när du vill، اتصل فيني متى تريد. Gå dit، اذهب إلى هناك. شو الفرق بين där و dit؟ Där هناك، dit إلى هناك. Gå dit، اذهب إلى هناك. طيب طبعا هذول الأمثلة كلياتهم لازم نكتبهم على الدفتر، ونحاول إنه نرتب زمن الأمر بالدفتر مثل ما حكينا قبل. نكتب كل هاي الأمثلة، ونجيب أمثلة من كتب تانية ومن فيديوهات تانية واللي بنسمع بنسجلها حتى يكون في عنا كلمات كتيرة. Kom hit، تعال إلى هنا. ال hit وال här، hit عفوا här هي هنا، hit إلى هنا. Kom hit، تعال إلى هنا. Kom med mig، تعال معي. Kom med mig، kom med mig، تعال معي. Lyssna på mig، أصغي إلي، اسمعني. Lyssna på mig، اسمعني. Ha det så bra، انبسط. Ha det så bra، انبسط. يعني لما بتشوف واحد بالشارع بتحكي معه هيك بنهاية الحديث بتقول له hej då، ha det så bra، يعني انبسط يعني. Ge mig، أعطني. Ge mig، أعطني. Gå ut، اخرج، اطلع لبرا يعني اخرج. Ut، إلى الخارج. Ute، خارجا. كمان هدول الهار والهيت والدار والديت والإن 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 والقصص بنحكي عليهم كمان دروس قادمة إن شاء الله. Gå härifrån، اذهب من هنا. Gå härifrån، اذهب من هنا. طيب نشوف بعض الأمثلة كمان. Kör långsamt، سوق على مهلك ببطء. Långsamt هي ببطء شوي شوي. Kör långsamt هي سوق على مهلك شوي شوي. Gå ut och tvätta bilen، اخرج واغسل السيارة. Gå ut، اطلع لبرا وغسل السيارة. Gå ut och tvätta bilen. Skynda dig، أسرع، عجل. Skynda dig، أسرع أسرع أسرع، يلا أسرع، عجل. Ursäkta mig، اسمح لي، اعذرني. Förlåt، عفوا، أو förlåt mig كمان بتصير اعذرني، عفوا، förlåt. Säg det en gång till، قلها مرة ثانية. En gång till، مرة ثانية. Säg det en gång till، قلها مرة ثانية. Var snäll och ge mig ett halvt kilo tack. لو سمحت أعطني نصف كيلو شكرا. Var snäll och، var snäll och، احفظوها دايما هاي. Var snäll och، لو سمحت. Ge mig، أعطني، ett halvt kilo tack. لو سمحت أعطني نصف كيلو شكرا. Skriv ditt namn här، اكتب اسمك هنا، اكتب اسمك هون. Skriv، اكتب. Att skriva، skriver، skriv بالأمر. Hjälp mig، ساعدني. Hjälp، hjälp mig، ساعدني. Säg mig، قل لي. Säg mig، قل لي، أو säg till mig، قل لي. Säg efter mig، قل ورائي. Säg efter mig، قل ورائي. كل هذول القصص اللي عم نتعلمهم هن عبارة عن معالجات منطقية وسهلة وسلسة وبسيطة، ما بدها تعقيد ولا بدها ولا شيء، بس مجرد إنه نحن نعرفها، نسجلها، نتدرب عليها ونحكيها ونستخدمها. Säg det en gång till، قلها مرة ثانية. Säg det en gång till، قلها مرة ثانية. أنا عم بحاول إني أقرأ الجمل ببطء أو بأقل من العادة، لأن في كتير ناس قالوا لي لما عم تلفظ الحروف، لما عم تقرأ الجملة عم يكون اللفظ سريع، ما عم نلحق يعني نسيطر على الموضوع. برجع بقول اللفظ ما بتاخدوه من أي أجنبي، اللفظ بناخده من السويدية بس. حاول انك انت تاخد كيف تنطق هاي الكلمة بس، انت بعدين مشان ما تتعلم غلط وتضل يعني ماشي غلط باللفظ. اذا انا رح احاول احكي بشويش حتى الكل كمان يستفيد، وانا اللي بيهمني اكثر شيء مو الطبقة المتعلمة، الطبقة اللي ما بتعرف، اللي لازم يندمجوا بالمجتمع او يشتغلوا او هذا، اللي بيلاقوا صعوبات بالمدارس وهالقصص. Säg till alla، قل للجميع. Säg till alla، alla معناتها الجميع، الكل، قل للجميع. إذا säg mig، säg efter mig، säg det en gång till، säg till alla. Fråga mig، اسألني. Fråga mig، اسألني. Svara mig، أجبني. أنت مثلا الأستاذ بيقول لك fråga mig، اسألني. Svara mig، أجبني. طيب بنكمل بالزمن ال imperativ، الأمر. Tänk dig، tänk من tänka ويفكر. Tänk dig، فكر لك، بمعنى أنه تخيل، تخيل يا رعاك الله هيك. Öppna fönstret، افتح النافذة. Öppna fönstret، افتح النافذة. Öppna dörren، افتح الباب. Öppna dörren، كل الكلمات من الأخضر عندي بالفعل الأمر. Stäng dörren، أغلق الباب. Stäng fönstret، أغلق الشباك أو النافذة. Skratta inte på mig، لا تضحك علي. كمان هي نفس الشيء، إنه لا تضحك علي. Skratta inte på mig، لا تضحك علي. Köp några tomater، är du snäll. Köp några tomater، är du snäll. اشتري بعض البندورة لو سمحت. Köp några، några ما بيقولوا några، بيقولوا några. Några. Köp några tomater، är du snäll، لو سمحت. Snäll يعني لطيف. Är du snäll، var snäll och هي كن لطيفا و. Är du snäll تكون لطيف يعني بمعنى لو سمحت، هي معنى بالمعنى الدقيق، وإنما بالمعنى الترجمة هيك بتصير. طيب skryv tydligt، اكتب بوضوح. Skryv tydligt här، اكتب بوضوح. Stanna här، ابقى هنا. Stanna هو يبقى، البقاء. Stanna här بمعنى انتظر هنا. Stanna här ابقى هنا، انتظر هنا. Kom ihåg تذكر. Kom ihåg هدول اثنين سوا، لأني kom لحالها معناتها تعال. Kom ihåg هي تذكر. هون عم نحكي على شيء اسمه partikelverb. ال partikelverb إن شاء الله الأفعال المركبة اللي بنجيب فعل وبنحط فيها بعد حرف جر، بتغير معنى الجملة، بتغير معنى الفعل، بنحكي عليها إن شاء الله في يعني فيما بعد. أنا بنصح إنه اللي عم يدرسوا معي إذا كان مثلا لحاله بالغرفة إنه هدول الجمل اللي عم يطلعوا على الشاشة يحكيهم، يتدرب عليهم، يسمع حاله بصوته، يسمع أذنه كيف تنحكى مشان تتثبت تنحفظ، ويكتبها على الدفتر كمان هيك، يبلش يعني يكتبهم على الدفتر حتى يتدرب عليهم. لازم يكون في سرعة بالإنتاج، ما بدنا نضل واقفين نحن بنقطة معينة وما نتقدم، لازم يكون في إنتاج حتى نقدر نستمر بتعلم اللغة. Låt oss vila en stund. Låt oss vila en stund. دعنا نستريح قليلا. Låt oss vila en stund. دعنا نستريح قليلا، خلينا نريح شوي. Tala inte så fort، لا تحكي بسرعة. Fort بسرعة، så fort بسرعة. Tala inte så fort، لا تحكي بسرعة. Sätt dig här så att du ser bättre. اجلس هنا لكي ترى أفضل، أو مشان تشوف أحسن. Sätt dig här så att du ser bättre. اللي نحن عم نحكي هون هو عم نحكي عن الكلمات اللي باللون الأخضر، الفعل الأمر. Kom in ادخل، kom in ادخل. Tro inte på allt، لا تصدق كل شيء. Tro inte på allt، لا تصدق كل شيء. Gör det du måste göra. Gör det du måste göra. افعل ما يجب عليك فعله، اعمل اللي لازم تعمله. Snälla، لطفا. Gå ut härifrån، اخرج من هنا. هي معناتها اخرج للخارج من هنا. Gå ut اخرج، härifrån من هنا. Snälla, gå ut härifrån. Skriv tydligt, stanna här, kom ihåg, låt oss vila en stund, tala inte så fort, sätt dig här så att du ser bättre, kom in, tro inte på allt, gör det du måste göra. Snälla, gå ut härifrån. Tala långsammare, är du snäll. هي långsammare هي بصيغة ال komparativ، بال adjektiv. تكلم ببطء أو احكي شوي شوي. Är du snäll، بعد إذنك، بمعنى لو سمحت.